حياتها بغات تروح، ربي يفرج عليها، ربي يسلكها. كنتي باغيه ديري لها ضربه كبيره، كنتي باغيه تفيلميها، كنتي باغيه ديري لها حاجه في الفطار، انسيستيتي باش تولي لك في الفطار، قالت لك ما نجيش، قالت لك راني مليحه وين راني ما نجيش، وعلاه تحقريها؟ زعما حب يقول نفخه مصاصيطه درتيهم في ستوري، علاه؟ هذيك سي لا مود، هذيك يا الحماره يا البغله يا البغله. وغوزمون كاين الناس يفهموا وعندهم العقليه يفهموا، ماشي كيما نتيا الطلحه عندك غير الفم، ذاك الفم فيه غير الخنز والخرا، حاشاكم وحاشا قدركم يخرج غير الزبل. زعما تعرفي تهضري، تعرف واش تعرفي نتيا، واش تعرفي؟ روحي خدمي كي لياتك، ولي تعاولي على اليوتيوب، روحي خدمي كيما حنا نبكروا على 4 تاع الصباح ونروحوا نخدموا نجيبوا دراهمنا حلال وما تكونش حرام. تي دراهمك حرام، علاش؟ بحال اليوتيوب غير باش تهضري في الناس، كريتيكي في الناس وتوري ما عندكش ميم با اون في بريفي. في بريفي ما كاش، tu n'as pas de vie privée. لا تورينا في داك الشيباني هذاك المسكين المبربر، تورينا في ولادك، تفضحي في ولادك، تفضحي في مرا مسكينه ما دارت لك والو، زعما راهي تسكيف، زعما تخدم في هذه ماشي فضيحه، هذه عندنا ماشي فضيحه، باسكو كاع البنات على بالهم باللي الظروف نتاع فاطمه سي كوا. دونك باش ديروا ان سوجي دو كونفرساسيون على فاطمه سا مارش با، ابار مسكين وحده مطنحه تبعكم وتسمعكم وتقول لكم اه وي او لا لا وانتم دايرين ضرابيج الشيطان، الشيطان يخاف منكم، راشكم ماتكم غادي كاينه. والله العظيم حقاره، حقارين قسما بالله العظيم، لا حقارين يا لطيف. مزيان لي ريزو سوسيو فضحكم. Grâce aux réseaux sociaux, on a su c'est quoi les Algériennes. Les Algériennes, c'est vraiment sous ça. مانيش نقول يعني لا toutes, heureusement il y a des bons et des mauvais partout, hein. مانيش نقول toutes les Algériennes. الحمد لله يا بابا ربي كاين بنات فاميليا وبنات اصل، كاين اللي قاريات وفاهمات ويعرفوا الدنيا هذه كيفاش تمشي، ما غيالات ما حسادات. وحده كي تكون شابه على بالها بروحها باللي شابه باللي لا كلاس، جامي تعاير مرا، جامي تكريتيكي في مرا، جامي تدخل روحها في لي زيستوار تاع نساء. بصح وحده وجهها وجه فاتشه، وجهها وجه غريلو، وجهها مطبزه، هذيك تلقايها فمها مشرق وفم وفعيحه وخايزه، هذيك هي اللي تغير وتحسد وتضر في الناس. علاش؟ باسكو لا غي با لا اوتور دو لا بيرسون تو سامبلومون. دونك نعرفوكم كي راكم دايرين، باش نتوما اليوم تجيو تحكيو لنا على رمضان ومنا كلات وما كلاتش ودارت ما راكم شريفة المكة، راكم اكبر منافقات في لي ريزو سوسيو نتوما. الوغ vous faites une équipe. Mimi, ça devient grave ce qui se passe. Elle affiche des gens, c'est grave. Bien sûr, c'est pour le buzz, ma chérie Mimi. Parce qu'elle n'a pas de contenu, cette femme. Il faut bien que لعبتها la première fois. بصح la deuxième fois مسكينة حسبت روحها باللي راهي بنيتها، الأخرى حسبت روحها باللي صاي كبرت، صاي جبدت روحها. بصح بنت الحرام تبقى بنت الحرام، خامجة تقعد خامجة، خداعة تقعد خداعة طول حياتها، ما عمرها ما تتبدل. جامي وحدة فيها ديفو وتبدل ديفو. C'est trop tard, elle a dépassé l'âge. Comment voulez-vous elle ne peut pas, elle a dépassé l'âge, donc elle peut pas changer, hein. Comment voulez-vous qu'elle change? Change pas, hein. Un traître, il restera toute sa vie un traître. Salam اختي مستغلميه، كراكي دايره اختي العزيزه؟ صافي لونطون والله، صافي لونطون حبيبه. Oui Sonia الحبيبه. La vie est courte Marie, bien sûr ma chérie, bien sûr que la vie est courte. Bonsoir خويا العزيز. Célia, bonsoir ma chérie. Bien sûr Tred Nassia, bien sûr Tred. Bonsoir la tigresse. De toute façon مارينا شكون سبتها؟ شكون سبتها؟ البقرة لا سويس، بقرة تاع لا سويد، البقرة. شكون البقرة كاع؟ شكون البقرة الكبيرة في لي ريزو سوسيو؟ شكون الخمجة بنت الخمجة في لي ريزو سوسيو؟ كاينه الخمجة، كاينين 3 خمات، فوالا اللي حاسبين روحهم شريفة المكة. Bien sûr c'est triste. سلام سامي خويا.
علاه الحقرة، حقرة هادي حقرة وصاي حقرة. Marina, s'il te plaît, pourquoi Fatima, quand elle est partie en Suède de son plein gré, elle a dit que c'est Zulika qui l'a vendu. Moi, je défends personne et celui qui... اختي جد بلا y a que Fatima qui peut te répondre sur ça. D'accord? Moi, je peux pas te répondre sur ça parce que moi, j'ai pas vu le papier. Parce que quand on envoie des papiers quelque part, il y a le nom de la personne qui a envoyé des papiers. Donc moi, je peux pas rentrer dans mon sujet de ce soir, c'est pas ça. Et puis si tu veux poser ce genre de questions, tu vas voir Fatima, tu lui poses la question. Merci beaucoup Marie, ma chérie. يا ودي هذيك خداعة مالكي خداعة ما عندهاش السوجي هذيك عندها غير الفيلماج وقالوا قيل والسبان والمعايرة وما عندها والو. هذيك انا درك تخرج تسبني ما سان فيني شوني فخوا. بوركوا باسكو خامجة واحد الخامج يعرف غير يسب ويعاير. انا ما تعرفني ما نعرفها، ما تعرف حياتي ما تعرف والو. دونك انا غير ندير سو موا غير السبان والمعايرة هذا ما تعرف هذا ما يعرفوا. Moi, ce qui m'énerve, putain de merde, on est des Algériennes, putain de merde. On est des Algériennes. علاش نتوما يا الجزائريات قلبكم ولا كحل كيما هكا؟ علاه بنت بلادكم هذه ماشي برانية؟ علاه قلبكم ولا هكا اسود؟ علاه moi j'aimerais bien comprendre علاش تحسدوا، علاش تغيروا، علاش تحبوا ديروا خير من الاخرى، علاش تحبوا تفوتوا الاخرى، علاش pourquoi vous êtes comme ça؟ علاش ما تعاونوا كون جيتو نتوما؟ علاش الجزائر طاحت؟ pourquoi elle est tombée؟ c'est vous qui l'avez fait tomber. نتوما ما تقولوا لا حكومه لا والو. الحكومه كون شافتكم بلي فريمون عندكم في الراس يا قسما بالله ما تلعب بكم. فهمتوا؟ كي شافتكم بلي ما عندكم والو في الراس. الاخر عنده بروميير ايطاج نبني دوزيام ايطاج، الاخر شرا لوطو، الاخر نشري لوطو خير منه، الاخر شرا جيبا نشري وحده لا كلاس عليها، حلت لاشين يوتيوب الوغ لا نشري وحده اخرى راه باغيه ليفي والله ما نعطي. علاش بوركوا توجور سي نو؟ بوركوا نو؟ سي فريمون زاني قاعده غير مشوكيه، قاعده غير نشوف ابن عمي ارواحي عندي، انا نرفدك، انا نرفد اختي على عيني وراسي. واحد ما يقيسك هي الطفله داربه التليفون وتفيلمي في المراه مسكينه بصح الذنوب تاعها. شوفي والله ما تربحي. ها رمضان غير كيما فات رانا عاد مازالنا في العواشين، والله ما راكي رابحه لا في الدنيا لا في الاخره. راكي ديري عليها البوس، على بالنا بكم بلي السيمانه غير تهضروا غير عليها مسكينه، ولكن راكم تقولوا لها في الذنوب. وانتوما ما تحطوش رواحكم شريفه المكه، باسكو انتوما اكبر اوسخ، انتوما اكبر لي بروبليم، انتوما اكبر المنافقات، انتوما. دونك سي با لا بين. شوفوا دابور لا بوس نتاعكم قبل ما تشوفوا لا بوس تاع الفوازان نتاعكم. خي كلاب يا اخي. Tout à fait, c'est le lifting brésilien, je l'ai fait et c'est le top. Mais c'est à la mode, Louisa. C'est à la mode. بصح elle a pas le droit de la filmer, elle a pas le droit de la mettre en story. ما شتيش هي ترميها كي دايرين اختي؟ ترميها داير كي البابور اختي، بابور ولي فيرجيتور واللحم طايح كلشي طايح وتتعاير وحده خير منها. يا ودي روحوا زبل يا. بونسوار شانيل. غير باغيين غير يطيحوها مسكينه، باغيين يطيحوها. شكون باغيين الطفله هذه؟ شكون باغيين عند فاطمه؟ شكون باغيين عندها دروك؟ راكم باغيين تسويسيدي، راكم باغيين تقتل روحها، راكم باغيين شكون باغيين عندها؟ خوتي شاكم تسالوا لها شي حاجه؟ تسالوا لها دراهم؟ تسالوا لها حاجه؟ شاكم باغيين عندها؟ ها يا اخي الاخرى تخرج لي فيديو تخرج ديك، الاخرى تخرج تبقى تعاير فيها، الاخرى تخرج تعاير فيها. علاه بصح علاه شاكم باغيين عندها؟ قالت لكم قيلوني خلوني، بغات تقعد وحدها في شمرتها ترونكيل، بغات تقوم بروحها خلوها. علاه نتوما راكم حاسبين؟ علاه الحقره هذه؟ علاه وربي ما كاش، ربي كاع ما كاش. هاو كاين ربي، خافوا ربي وتهضروا لنا على الاسلام. نحرق بوكم وبوبوكم، نحرق بوكم وبوبوكم. لكن نتوما تعرفوا الاسلام،
لكن نتوما اللي تعرفوا الاسلام، انتونا البطاطي تاع باباكم الكذب. نتوما تعرفوا الاسلام وتعرفوا ديك، عطيتوها مسكينه طرف الماكله طبسي، خرجتوه لها من نيفها وتفيلميه مزيه ما كانوش ينيكو فيها، ياك خي ما كانوش ينيكو فيها. ايبا صاي حنا عندنا، حنا بالنسبه لينا حنايا شي لي فيلميتيه سي ريان دي تو، سي ريان دي تو فرانشمون، سي ريان دي تو. كلات رمضانيه الوغ على بالنا الظروف نتاعها واشنو، على بالنا بلي ما كانش دون ان ايتا نورمال، على بالنا بلي طيحتي لها لا طونسيون 8 6 قريت طاحت مسكينه 7. بيان سور الخلايع، بيان سور مرا ضربت من باري حتى للسويد، روحي ديريها نتيا، ضربي السويد حتى باري، ديريها نتيا وحدك بلا داك الشرف نتاعك. تجي هنايا تبقى تعاير بنات الناس، كون غير دارت لك حاجه بالك، كون دارت لك حاجه نقولوا، كون زعما عايراتك ولا خرجت ولا دارت لك شي مصيبه نقولوا. انت كنتي بغيتيها تولي بسي عندك في الفطار، بغيتيها تقعد عندك بسي في الفطار. علاه بغيتي تخدعيها، بغيتي تحشي لها، بصح ربي يفضحك، ربي يفضحك. نقولك علاش صورتيها بالكار، وحنا عندنا رانا فاهمين الظروف نتاعها، صورتي مصاصيتها مسكينه، رانا قاع نشوفوهم بالمايو دو با. اختي مارناش مخلوعات مصاصيت كيما انتي خلعتي، انتي قلتي زعما نديرها في ستوري بالك. انا داروا عليا العجب، داروا عليا العجب، داروا المونتاج، داروا مانيش ميته مدام، مانيش ميته، باسكو نعرف روحي واش نسوى، نعرف انا شكون وبنت شكون، ونعرف شنو ندير في حياتي، ونعرف شنو كاين في حياتي. دونك ماشي واحد اخرى اللي تجي ديري المونتاج اللي تخوفني ودير لي كريس كاردياك. فوالا دونك المرا مسكينه من عمي، درتو الخير كملوه، درتو الخير كملوه، بصح الخير اللي درتيه يولي لك كلشي شر، ما درتي حتى خيره. يا سي با لا بين تقولي درت فيها خير ودرت فيها درت فيها ما درتي لها والو، درتي فيها غير الشر. باسكو الخنز تاعك هي اللي لمتهولك، الخرا تاعك هي اللي لمتهولك، نقات لك دارك الشوكه في الشوكه، نقات لك كاع الدار، صحتها طيحتوه لها، الطفله مسكينه قليله طيحتي لها كاع صحتها. انتي راكي دايره كي الفرد كي العود، نقي دارك يا مول الخنونه، اختك خنونه كاع العام انتي طيحت لك خنونه، طيبي في الماكله هاك خنونه طيح لك في الماكله. ابن عمي يا لطيف، تونا بالراسه ديال باك اللي خلقك حقارين كاع العام، يحقروا بنات الناس كاع العام. بيان سور ماري سي ريان عليه، واحد مدمر. Je suis très choquée de la part de Nassima, c'est grave. Écoute-moi Chanel, c'est le buzz qu'elle veut faire. Tu vas voir cette semaine, tu vas voir. Ça va être que Fatima, tu vas voir. Hein. Ah là, parce que le buzz, il n'y a pas d'argent. Il n'y a pas de vue, il n'y a pas d'argent. Donc il faut bien qu'ils rentrent, il faut bien qu'ils font le buzz. La preuve, Mounira, hier, ils ont fait un live avec Wah. Elle l'a mis directement sur sa chaîne YouTube pour gagner du pognon. بصح هذاك الدراهم راكم هضرتوا على اللوليات، راكم اللوليات ما دار لكم والو. باسكو نقولك حاجه، باسكو انايا بون انا بيني وبين منيره يا خيان، بصح منيره باش واحد يجي عندك يقول لك بلي قالت لك بالزاقه، سي با لا بروميير اللي راه تقول لك بالزاقه، راهم كاع يقولوا لك بالزاقه. وحوا عائلاتك بالبزاقه وعائلاتك بولادك ودات لك لتصاويرك. نسيمه عائلاتك بالبزاقه، كاع عايروك بالبزاقه، ماشي غير فاطمه. علاه دركا زعما لقيتو السبع البزاقه، هاو كاع عطاوك السيغنون بزاقه، مي لا سي غيان جيتو هادي. بصح باش تدخلي من اللعبه تاعهم ما تدخليش في اللعبه تاعهم منيره، ما تدخليش معاهم في اللعب. علاه انتي كنتي بديتي درتي في الخير نتاعك، ديري الخير تاعك. بصح تعرفي بلي نسيمه هي السوسه الكبيره، نسيمه هي تاع القيل والقال، نسيمه هي تاع الكريتيكاج، نسيمه هي السوسه، هي الدوده، هي الشيطان. انتيا وراكي عارفه بكل شيء. سي با لا بين، سي با لا بين. تحبي ديري الباس تاعك الله يسهل عليك، تحبي ديري ليفي، تحبي ديري الله يسهل عليك اختي. بصح باش حبي يقول تدخلي في اللعب نتاع الناس، حبي يقول يطيحوا، وراكي عارفه باللي راهي فريمون دون لو بوزوان دو سوتيان. زعما راكم ديروا باغيتو تزيدوا تحطموها. علاه هذه حقره. لاش قالوا لك واه قايله تقول لها واه معليش حسبي الله ونعم الوكيل وسكتي. بصح انتي تدخلي معاهم توجور في لافير. ايوا سي بون، قليل ما دارت فيك وحوح، قليل ما دارت فيك وحوح، دابا سي بون
فو با لا كي جات في فاطمه دروك بغيتو طيحوا كاع عليها سي بون. Bien sûr, Nassim. Bonsoir Khalida. Bonsoir tout le monde. Maintenant tout le monde fume يا ما كنحتو. حي عليا انا راني نتكيف. هما يضربوا الشيشه، يضربوا الشيشه، يضربوا الويسكي، يضربوا حاشاك وحاشا قدر كل شيء. واحد ما يهضر معاهم هما ياك هاو بس ودي لاس طومبي لاس طومبي لاس طومبي. ان توكا حسبي الله ونعم الوكيل. بوتا يا با دو كونفيونس، يا با دو كونفيونس. تقول لك الواحد راني هنا رمضان داري محلوله وهي خداعه في رمضان وتفيلمي وما خفتيش الله وتقول واليوم جيتي تلعبيها علينا شريفه المكه راه تقاوديه حيت شكمي لامك غادي كيناه تابعي لنا حنايا شريفه المكه شريفه زكي. مارينا افيك تو، مارينا افيك تو كيل تو. مارينا وراها فاطمه مسكينه توجو وراها مسكينه او باغينها شا باغيين تسويسيدي ولا كون باغيين تسويسيدي المراه ولا كيفاه. علاه الحقره هادي علاه لقيتوها ساهله. سي انستغرام est devenu une vraie jungle. انستغرام مع لي زالجيريان مع لي زغاب سي با ماشي انستغرام هذا لقاو اليوتيوب يمد دراهم صاي هاجوا هاجوا بسم الله الرحمن الرحيم. حتى انا هربت من اليوتيوب قسما بالله خليت لهم اليوتيوب. جبدوا عليا دعايه قالوا بلي مارينا راهي توشي في الملاير في اليوتيوب. ها بلعت لاشين قلت لهم الملاير كلهم انتوما صافا با نو. ما جات على لا كلاس ماغي اختي والله ما جات على لا كلاس والله العظيم ما جات على لا كلاس. يا حوجي من عفره واللي يا ودي على دوفوني بيغ كو زولي خازيتوني. زولي خازيت شوفي شانيل زولي خازيتوني كي تحوسي تفهمي ما هي ما تهضرش سمع ما ديرش هاد الصوالح هادو ما تفيلميش في الناس وتفيلميهم ودير لهم وتعمل لهم ماشي كيما نسيمه هو فو دير لا فيغيتي كل واحد عنده الديفو تاعو بصح ماشي في الدرجه هادي. دوك انتيا نعرضك لداري يا اختي نعرضك راه رمضان نعرضك لداري وانتيا راني نشوف فيك مريضه وفابله اختي. سي نورمال نطيب لاختي نحط لاختي ما غاديش نفيلميك اختي ونروح ندير بيك البوز. علاه تشكم لما انا لولديها كاع واش صار يا ودي انا نضلنا نعاودو. Bonsoir Marina, c'est un moment, comment vas-tu? Alhamdoulilah, wallah, alhamdoulilah Rabbi, on shukru akhti l'aziza. Marina, avec tous mes respects, Mounira est quelqu'un. Mounira est quelqu'un de bien, mais elle se fait trop manipuler, akhti l'aziza. Elle se fait trop manipuler, c'est pas bien. أنا هضرت معاها ديجا صافي لونطون قلت لها ما تدخليش في اللعب تاعهم. اللي عندها مشكل شوفي دبر راسها ما تدخليش في المشاكل تاعهم. خلي يتناكو كاع خلي يتناكو. بصح منيره الله غالب تدخل بزاف اسفي ترو مانيبولي بار هاد لي شارلاتون هادي لي بوت هادو. كما سيت نسيمه اون بلوس فاطوم ايتي كوم سا سور جو سوي شوكي. يا ودي واش من خوت شانيل انت تاني اختك دير لك هكا اختك تفيلميك وتحوس تفضحك ودير لك الاسرار وتبغي تفضحك. اختك تستناك وين تيجي الفطار باش تزيد تفضحك اونكور بلوس. انا اختي دير لي كيما هكا انا عندي ماشي اختيه انا سي فينيه. ولكن يعني حاجه مليحه لفاطمه باسكو سي اون لوسون باش دير عليها كروا توت لا في فوالا. Fatom était comme non. Attends, j'arrive pas à monter. Moi, ma sœur ne fait pas le ramadan à cause de sa maladie depuis. Écoute, je vais te dire quelque chose, Sonia. اللي ما يبغيش يصوم بينه وبين نفسه فهمتيني. مهم ياكلها في السطره ياكلها في السطره ياكلوا في دارو ما ياكلش قدام الناس ياك فوالا ما من راسو يقي قالها. بصح اختي علاش تروحي زعما نفيلميك باش نفضحك؟ ميم نسيمه ما تصومش
ما تصومش، سبحان الله العظيم ما تصومش نسيمة. دوبي كون نسيمة تصوم؟ دوبي كون؟ Monira depuis quand Monira تصوم؟ Monira elle prend des médicaments, elle le fait pas. Faut arrêter à un moment donné hein. طايحين غير على فاطمة صابوها سهلة. فاطمة والله ما على بالها بهم، والله ما على بالها بوحدة. فاطمة تعيش حياتها، واه تعايروها بالكواغ، تعايروها بالدراري. شدير بالدرارية؟ عندنا الدراري شداريو لنا، عندنا الدراري شداريو لكم الدراري، شداريو لكم الدراري، شداريو لكم. دوك يكبروا كل واحد يدير حياته. سختو الولاد تاع هنا، الولاد تاع البلاد اونكور سافا، بصح الولاد تاع فرنسا شاه غادي على لي زوروبيان كي ما عندهمش دراري عايشين كوم دي برانسيس. يا الوغ لا كتب ربي كتب، ما كتبش ربي علاه نعاير انا وحده ما تولدش انايا. علاه؟ هذه قدرة الله سبحانه وتعالى. بصح نتوما فمكم مشرك، تبغوا تدوا الذنوب، تبغوا عندكم الدراري. غير ما تخافوش، غير ما تخافوش. اختي راهم يقولوا ماشي زليخة اللي خرجت فاطمة من فرنسا، اخ نتاع فاطمة هو اللي خرجها من فرنسا. اختي ما على باليش نورا اختي العزيزة، انا مانيش نهضر في السوجي هذا، داكوغ؟ انا مانيش نهضر على السوجي هذا، ما على باليش بهذا السوجي هذا اختي. انا ما ندخلش روحي في هذه الامور، فهمتيني العزيزة؟ فوالا انا ما ندخلش روحي اختي وما على باليش كاع بهذه ليستواغ. Si on ne te jette pas les mots, l'ennemi de la femme est la femme. Oh ben ça a toujours été comme ça. Ça a toujours été comme ça. L'ennemi de la femme, c'est la femme. Anna, je préfère avoir des amis hommes, des vrais amis hommes. Les sibhom, c'est vraiment des amis comme صاحبنا مرا انايا مرا تخدعك ما كاش لامان. اليوم تضحك معاك تلعب معاك، بصح قسما بالله العظيم تكون عندك حاجه يعني بلوس كال ولا حاجه، ولا طيحي مع راجل الله الله وتعيشي لا بيلفي، قسما بالله تحطم لك حياتك. يا قسما بالله لا حطوط لك حياتك. لاس طومبي لاس طومبي. غيارات محزدات عمرهم ما شافوا، حتى زعما مصاصيت ما عمرنا ما شفنا مصاصيت. زعما غادي نتخلعوا، غادي نقولوا حوجي شاصرة. انتيا اللي فيلميتيها، انتي اللي فضحتيها، وهي مسكينه وين على بالها. خي كلاب يا خي. Si on te jette pas les mots de l'ennemi de la اختي راكي تشوفي les réseaux sociaux. Salam Soleil, comment vas-tu? Salam Kishou, comment vas-tu ma chérie? Ce n'est pas la fin du monde si les gens ne font pas le ramadan. والله العظيم يا اختي تقول عليهم هما غادي يدخلوا، هما شريفات المكة، هما غادي يدخلوا الجنة ديريكت. الوغ هما غادي ما على بالناش كاع وين نروحوا، لا الجنة ولا جهنم، ولا ما على بالناش. حنا رانا غير نتبعوا ونسمعوا اي بوين فينال. حنا نحقروا بعضنا والله يا سمير خويا. حقارات يحوسوا غير على الدراهم، يحوسوا يبهدلوا بنات بلادهم، يحوسوا يبهدلوا شرفهم. ما عندهم حياة، ما عندهم يعني الحياة نتاعهم يعني شخصية الناس ما يشوفوهاش. ما عندهم والو يعني غيان ابسوليمون. تشوفها دايره كي البقره بسم الله الرحمن الرحيم، ما تشبه الوالو، وتجي تضرب لك ذاك الحزام ذاك بزازيلها طايحين الارض، تخدعك. الغيره شوف. Une femme jalouse, je préfère avoir un homme jaloux qu'une femme jalouse. Une femme jalouse, elle est capable de tout faire. Elle peut arriver jusqu'au crime, une femme. Donc faut arrêter à un moment donné. حتقودوا غادي كينا بغيتوا تستعمرونا، لكن نتوما عندكم فم، حنا تاني عندنا فم. كي تعرفوا تعايروا نعرفوا نعايروا، تعرفوا تهضروا نعرفوا نهضروا، تعرفوا شاه قودوا غادي كينا حقارات. فاطمة تاني ماشي سهلة يا مارينا. فاطمة ما ايكوت سي نورمال نورا، سي نورمال تدافع على نفسها.
باسكو صاي كرهت كاع الناس تحقر فيها، فهمتيني؟ الى غيف ان مومون دوني او تون ماخ ايبا تدافع على نفسك، كل واحد حر في نفسه، كل واحد يدافع على نفسه. فوالا باسكو انايا لاحظت حاجه اللي لاحظتها في لي ريزو هادي، c'est au plus fort. C'est la loi au plus fort. Voilà. Tu te défends pas, tu te fais bouffer. Et il faut te défendre. Tu es obligé باش تديفوندي نفسك. كون ما تديفونديش نفسك ياكلوك. تعرفي وشنو ياكلوك؟ ياكلوك ويسرطوك. هذا ما كان. هادو تاع السبان والمعايرة هذا ما يبغوا السبان والمعايرة من السروال للتحت، وربي سبحانه يطيحوه في الارض. سبان وكفار هذا ما يعرفوا aucun sujet rien غير فضايح تنهار ربي يفضحهم. ومازال غادي تشوفوها، مازال غادي تشوفوا لي كلون نتاع شكوبي. والله لا لي كلون نتاع شكوبي قسما بالله يا اختي سمحي لي علاه من هذيك عفرة واللي تبهدلوا وتعايروا علاه رجعت عندها. يا اختي اليوم اختك بنت امك وما كانش امان. علاه ولات عندها؟ باسكو حسبتها باللي تبدلت الناس، حسبتها باللي كبرت. ايوي دوكا انتي عندك عازبات في الدار ياك، عندك عازبات في الدار وعندك عازب في الدار، راكي مرا كبيره ياك، مرا كبيره ما ديرش هاد الصوالح، مرا كبيره ما تفيلميش الناس وتفضح في الناس وتحوس دير الباز. مرا كبيره تحشم على روحها، تحشم على طاسيلتها، تحشم تستر. قالك ستر من ستار، تستري لازم تستري الانسان. دوك انتي تجي تحكي لي اسرارك، روح انا نفضحك. نو نو سا سفي با، ما كاش خوف من الله. شوفي كي تشوفي مرا فضحت مرا فيلمات مرا وتفضح فيها، سيك ما تخافش من الله. Elle a pas peur de Dieu, elle a pas peur de nous. Pour moi, c'est pas une musulmane. Je suis désolée. Hagarin, exactement. Le problème de certains Algériens, c'est de foutre la merde partout. Exactement. Salam, Marti Jalous. Malika, oui, ça va, l'habiba. Salam alaikum. عيدكم مبروك حياة أختي. Chandela. Fatima, elle fait ce qu'elle veut de sa vie. Bien sûr, elle fait ce qu'elle veut de sa vie. Bien sûr. إن شاء الله يا ربي. شوفي إن شاء الله ربي يفتح عليها بيبان الخير. إن شاء الله يا ربي يفرج عليها. إن شاء الله ربي يعني كاع النساء هذو يعني اللي داروا فيها لو مال، اللي يلعبوها لها الناس ملاح ويخدعوها بالامان، اللي يعطوا لها اليد وهي مسكينه تمشي بنيتها ويخدعوها. ان شاء الله يا ربي يفرحها ويعني يعطيها حاجه اللي تفرحها، اللي يبعد عليها هاد العديان، اللي يتفرج هاد العديان يخرج القلب نتاعهم يخرج. واه يا ربي لا عندنا شي دعوه عندك اسيدي ربي. عيدك مبارك ناس يا اختي. Je suis pas là pour faire les horoscopes. جيعانين سمير خويا، والله لا جيعانين. كل عام وانتوما بخير حياة اختي. Moi je vois les Tunisiens et les Marocains, elles se soutiennent. Non, mais Mimi, pas toutes, hein. Non, pas toutes. Si tu vas sur TikTok, tu vas voir, hein. Si tu vas sur TikTok, c'est des clashs entre elles, hein. Non, c'est des clashs entre elles. Parce qu'ils ont compris le système. Donc, quand ils ont compris le système que les clashs, que المعايرة والسبان يجيب لهم بزاف لي زابوني، يجيب لهم لي فيو، وعلى بالهم بلي العرب تاعنا يبغوا غير الفضايح، دونك ولاو كاع يديروا كيما هكا، que ça soit sur Instagram, que ça soit sur TikTok, que ça soit partout. Moi je te le dis. C'est un drame, et alors? Il n'y a pas de drame, صالحة. حوجي صورة تاني. كارولين دخلت عندها بعد عايرتها. ايه ما فيها. هذيك منافقة بالله، هذيك حرايمية، هذيك بنت زنقة، هذيك
هذيك ناضت في الزنقه، هذيك ناضت في الزنقه، هذيك اش تعرف ربي، هذيك اش تعرف الفضايح، ما تعرف هذيك مازال ربي يخلص في هذه. عندها écoute elle a des jeunes, elle a des jeunes filles, elle a des jeunes filles. Malheureusement tout ce qu'ils font les parents c'est les enfants qui malheureusement. Bonsoir Naros. C'est une salope exactement. La pauvre Fatima, elle n'a pas là, c'est pas question, elle n'a pas de chance, c'est manque de confiance. C'est la confiance, Lilou. C'est manque de confiance, tout simplement. Heureusement, il y a le bon Dieu. Exactement, Soleil. Exactement, ma chérie. حقارينا. ماغنا منيرة est quelqu'un de très bien. منيرة ناس ملاح، منيرة النية. شوفي، منيرة النية بزاف. منيرة اللي يضحك لها مسكينة، اللي يضحك لها تقول هذا حبيبي. شوف عايروها، سبوها، داروا لها، خرجوا لها مسكينة ولادها، ومن على فين كون شوفي ولات معاهم. باسكو علاش؟ باسكو عندها قلبها ماشي حقودي. بصح يفو با تدخل معاهم في اللعب. نورمالمون منيرة كي شافت هذاك الشيء تقولها لا عيب عليك، علاه تفيلميها كيما هكا، علاه ديري لها هكا. لا شد هي باش حب يقول طيح منيرة معاها في لافير، باش حب يقول ترد منيرة كونتخيل. شا دارت؟ قالت لها بلي راهي سباتك، داروا لها زعما هادوك لي زوديو تاع بكري، زعما راهي تقول بلي منيرة هذيك نهار كان لي كلاش بين منيرة وفاطمة وكاع، زعما راهي قالت منيرة بالزاقة، وعلاش راكم تتبعوا في بالزاقة، وهذيك ساعة هذيك صادات، هذيك صافي لونطون، هذيك يخرجوها زعما دروك باش يطيحوا منيرة في الفخ. بالزاقة هادي راهي دايرة كتير يا ودي، هذيك هي لا مونطاليتي تاعها. بصح والله سمير خويا هي يعني قلبها زين، يعني قلبها هكا زين بصح وشنو نية بزاف. عيب والله هادي جميع وقت حقاتنا صعب والله كلمك صواب. ميرسي بوكو حياة اختي العزيزة. منيرة خطيها مسكينة هي بروحها، راهي مشوكية من هاد الشي. لا بصح منيرة طيحوها في الفخ، سمعتي نورا؟ طيحوها في الفخ، دونك يفو با يطيحوها الخماج هادي في الفخ، فهمتيني؟ فوالا. بونسوار ناغوز، بونسوار. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. وي اكزاكتومون. ما جو فيم بيرسون. واحد ماشي باكي دخان الاخر، هي تاني تكيف على نسيمة ما تكيفش. نسيمة تكيف الزطلة، تتكيف الدخان، تتكيف الشيشة، تشرب شراب. علاه يا اخي هي روحوا لي فيديو تاع تقول لكم نشرب نتكيف، ما عندكم ما دخلكم فيا. دوكا زعما اليوم راكي شريفة المكة يا ودي روحي تعطيه. وح كحبة فوالا غوتورن يا ودي. ديك وح هذيك راه عندها الدوسي تاعها وحدو. غاف نسيمة ودي هذيك الشيطان، هذيك الشيطان en personne. Les bras cassés au lieu d'aller bosser comme les... Exactement Chandela, exactement, au lieu d'aller bosser comme les femmes. يتعول على لي زالوكاسيون دراهم يوتيوب. كون يخطيها اليوتيوب تموت بالشر هذيك، باسكو هذاك الشيباني راه عندها ما يخدم ما يقدم، ما عندوش خدمه. هذاك هي اللي توكلوا وهي اللي تشربوا. انا باش نعيش راجل انا مازال ما جبتش مو مرا، قسما بالله نقعد وحدي طول حياتي ما نعيش راجل انا. Ça va pas, non? Combattant les mendiantes sur les réseaux sociaux. Exactement. Sans rancune. Donc, écoute, Chandela, corrige عندهم un contenu يعلموا للناس صوالح ولا هما non. قال دارت فعلت عملت دارت فيلمي هذه نفضح هذه وليك. C'est tout ce qu'ils ont. Ils ont rien d'autre. Sans rancune, Mounira est une bonne mère de famille et Nassima aussi. Elle s'occupe bien de leur petite famille, mais Marina, je t'aime bien. Mes Fifi et mon rayon de soleil, c'est une belle personne. سمعي نقول لك واحد الكلمة يا طانيا. C'est des belles personnes, j'ai pas dit que c'était pas des belles mères de famille. بصح نسيمة خبيثة كبيرة. فهمتيني؟ نسيمة خبيثة كبيرة. أنا مانيش نقول لك، انا قلت لك باللي منيره تلمون نيه طيح في الفخ شاك فوا.
بصح Nassima, elle a des enfants, comme nous toutes on a des enfants, comme toutes on a éduqué nos enfants, mais on n'a jamais trahi nos amis. D'accord? On n'a jamais trahi nos amis, on n'a jamais eu des amis à la maison, on les a filmés, on les a mis dans les réseaux sociaux, on n'a jamais trahi qui que ce soit. D'accord? Et on est des mères de famille. Donc tu viens pas me dire, Nassima c'est une mère de famille, Nassima Sharifat al-Mekka. Non, tu me feras pas croire ça à moi. Parce que رانا نشوفو بعينينا. ما راناش نقولو حنايا رانا نشوفو. Nassima, c'est la dame qui a un grand frigo. Voilà. شكون هاد خوتي تاني؟ مارينا, je te promets, c'est des salopes. C'est des grosses salopes. هادي كاع طيحة. ودي خويا العزيز. دوكا عبودة. دوكا نتايا نعارضك لدار يا خويا وما نجمش تصوم ولا حاجه بينك وبين مولاك ولا راك مريض ولا الطونسيون طاحت لك روح نفيلميك انا نفيلميك ونحطك في لي ريزو سوسيو. واش معنى هذا؟ راك دخلت لداري وكليت ملحي. ذاك الملح داك الطعام والملح اللي كليتيه مع ديك الانسانه غادي يخرج لك في الركايبه باسكو خدعتي الانسان اللي حبيتي ديري فيه الخير رديتيه له. ذاك الخير اللي حبيتي ديري له رديتيه شر ولا شر. Qui c'est grave? Bien sûr que c'est grave. Comment si c'est pas grave? Moi je sors pas, j'en ai rien à foutre. Si c'était pas grave, wallah, mais tu fournis. Elle est libre, non mais pas. Exactement. Coucou Cinti, le ramadan c'est entre Fatima et Dieu. Il n'a pas le droit de la juger. Exactement, bien sûr. Attends, كل واحد عنده المشاكل نتاعو. Oui, c'est vrai, quand elle est toute seule, c'est mieux. La dernière fois, elle en poussé à clasher Rebecca et ça. Ils l'ont poussé à clasher Rebecca, parce qu'il y a مسكينة كاع ما touches Rebecca. قالت لك أنا non, ça y est, صرات, ça y est, جبدت روحها. نسيمة اللي بوسيتها باش تهضر على ريبيكا وما فاطمة ما تهدرش. صاي قالت لك سي فيني نزيد نهضر أنا. بونسوار يا راكي دايره اختي العزيزه راكي مليحه بصح هي داك الحبيبه. سالوني نابين مالكه نسيمه سي اون انسيان قحبه. هادي كاع الناس على بالها. الدنيا دواره والله لا دواره خويا العزيز قسما بالله العظيم لا دواره. الدنيا دواره والدنيا غداره فهمتني خويا. يا با دو كونفيونس يا با دو كونفيونس سور سي فام با دو كونفيونس خويا. Non, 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 non. Bonjour Mélissa, comment vas-tu? صحة عيدك اختي العزيزة. خيرك كراكي الحبيبة كراكي الغزالة ديالنا. صافا ربي يهدي ما خلق. وي ربي يهدي ما خلق بيان سور. ودي خيرة خلي بين بغطاها الحبيبة. خلي بين بغطاها هاد لي غيزو كاع ما يكملوش. زليخة جبدت روحها صاي. اختي نتيا نورا علاش تهضرينا على زليخة؟ اسكو لو سوجي دوجوردي سي زليخة؟ علاش راكي تحكي لي على زليخة انا دروك؟ على السوجي دو سو سوار سي زليخة؟ سي با زليخة. الوغ جو فوا با دوبي تالوغ راكي تهضري لي على زليخة. خلي زليخة في بلاصتها اختي. علاه نجبدو زليخة في المواضيع اللي ما عنده ما دخلو في الجروب في هاد السوجي تاع اليوم. اختي الله يسهل عليها انا ما عندي والو مع زليخة يا اختي. لي فام يا ودي لي بيغ جالوسي لي فام. واحد يقعد براسو. يا خوتي العزاز شوفوا يا خوتي شوفوا نصيحة نعطيها لكم زعما كيما خواتاتي يعني بالدم. شوفوا ما ديروش الثقة في النساء. ما ديروش الثقة في النساء. عندك صاحبتك اختي برا صاحبتي دوخ فوالا pas chez moi. Tu rentres pas chez moi. Parce que chez toi, il y a ton intimité, t'as tes affaires, t'as tes brosses, ton maquillage, t'as plein de choses. Rentre pas une femme dans ta maison, parce qu'elle va te détruire un jour ou l'autre, il y a un problème de rien du tout, elle te détruit. Tu تمشي بالنية وما يمشوا بالحيلة معاك. كاش كوبين أنا. عنديش كوبين أنا. Pas toutes les femmes, je regrette. Écoute, DZ, مانيش نقول لك toutes les femmes, parce que moi je suis pas comme ça. D'accord? Voilà. Mais la plupart, ils aiment pas ta réussite. C'est pas possible.
il ne supporte pas que tu sois plus. شوفي ما يبغوش تكوني خير منهم يبغوك تكوني ديما تحتهم. Attends, ça va pas. Et bien, يقول لك oui, je te souhaite la réussite, mais pas mieux qu'eux. Ils veulent toujours être plus haut que toi. Subhanallah. Oui, Jacques. مقلوعين والله لا مقلوعين. Bonsoir, j'aimerais bien savoir sur quel sujet vous parlez, bien sûr, si c'est possible. Des sujets تاع الفضايح, sujet تاع الفضايح, voilà. Jacques, comment vas-tu? Ça fait, En général, heureusement, pas toutes. Heureusement, اختي العزيزة, bien sûr, heureusement, mais خير, نقول لك la vérité, نقول لك صراحة راحة اختي الحبيبة. أنا y a pas de femme chez moi. Moi, chez moi, dans ma maison, y a pas de femme. Ah, jamais de la vie. أنا نشوف عندي حبيبة عارضة ريستورون، نخلص عليك اختي ريستورون، خلص على اختي كل شيء. بصح باش تدخل لداري ما كاينش، ما تدخليش لداري أنا. نو hors de question. والله ما هي داخلة. بابا نو. دخلي لنا لداري أنا وين كاين لا في بريفي تاعي، لا في بريفي تاعي وين كاين قشي وين كاين صوالحي. هادي كاع ما كايناش هادي. يا وكان تكون شي با شكون تكون. جامي لا في. ما عندهاش وين ترقد نخلص عليها لوطيل، نعطيها الدراهم نقولها هاكي. روحي باتي غدوه الصباح نجي نديك. بصح عندي في الدار ما كاينش والو. باسكو اون اريفي ا اون ايبوك هاد لا نوفيل جينيراسيون هادي تاع صحاب لي كارونتين وكاع اون اريفي دون اون نوفيل ايكول ما يبغوش تكوني خير منهم. يودي يفيقوا نتوما كاع ما تفيقوش. سبحان الله العظيم. درك ولات وحده كبيره 50 طون تشوف فيها قسما بالله العظيم تبان صغيره على وحده 40 طون. يغيروا منها سبحان الله العظيم يغيروا منها. Comment elle fait pour être belle? Comment elle fait pour être comme ça? Comment ils cherchent à comprendre dans tous les pays. S'ils peuvent la détruire, la détruire. Et pourtant, elle est plus vieille qu'eux. Hein? Bon. C'est grave, c'est des malades. Bah oui, bien sûr que c'est des malades. جماعة نتاع القح كاع كيما راهم. والله لا عندك الحق اخويا العزيز والله راني معاك 100% قسما بالله. Sabrina, bonjour, ça va, bonne fête à tout le monde. Elles ont le niveau des cochonneries, c'est tout. Voilà, هذا ما كان. والناس تبغي هاد الفضايح وتبغي السبان ومعايره يتبعوا. فوالا ما عندهم ما يديروا، الوغ يتبعوا. moi j'ai autre chose à faire. والله العظيم. j'ai autre chose à faire. بقينا نتبع على خداعات ابن عمي. جامي شفت الخداع كيما هكا. C'est ça qui fait peur. À force de voir des gens comme ça, on a peur. On n'a plus confiance. Il faut être logique, hein. Attends, je t'invite en plein mois de Ramadan, je vais te filmer. Non, mais c'est pas possible. Je vais te filmer, je vais te faire des couvaches, je t'amène avec moi chez l'esthéticienne, je vais te filmer. C'est quoi ça? Oh! Heureusement, elle n'était pas en train de faire l'amour avec une personne. Heureusement, ما كانش تنتفلها في السوتها. وكان كانت تنتفلها في السوتها وكان تفيلمي فيها تاني. تعطينا الراسة ديالك كاع. Elles adorent les clashs. Ben oui, bien sûr. Tu vas voir, شوفوا. منا السمانة 15 يوم للسمانة تسمعوا الهضرة غير على فاطمة ولكن يقلعوا لها غير في الذنوب ويدوا دراهم الحرام. هذا ما كان. راهم عندهم الدرارية. Ils ont des enfants, vous inquiétez pas. خماج نسيمة السكرجية راهي تعرف ربي. حبت تولي شريفة المكة. حي على ما والله العظيم عبود اخويا. بزاقة فروخة. Non, Nassima, tu parles pas comme ça chez moi. Tu parles pas des enfants. Nous, on parle pas des enfants, s'il te plaît. ما تهضرينيش على الدراري. فهمتيني؟ فوالا. تهضرينيش على الدراري اختي. La trahison, exactement. ان شاء الله اختي خير اختي والله العظيم. والله نتمنى لها بروفون دو كور والله العظيم. ان شاء الله يا اختي العزيزه. ان شاء الله ربي يفرحها. ان شاء الله ربي يوقف معاها. ان شاء الله يا ربي يوقفوا معاها الملائكات. ان شاء الله يا ربي ينورها. ان شاء الله يا ربي يفتح لها كاع البيبان الخير ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي العديان هاك يشوفوا. ان شاء الله يا ربي لغة ان بوكليي كي فا لا بروتيجي.
واه يا ربي لا عندنا شي دعوة عند ربي. Amine, la pauvre, vraiment, elle m'a fait de la peine. Pourquoi il est fort comme ça, à ce point-là? Sont jalouses. Est-ce que j'en ai vu aujourd'hui? Vraiment, oui, c'est malheureux, Lynn, c'est malheureux, wallah. Moi aussi, franchement, j'étais vraiment choquée. C'est la mentalité des aides. ماشي مزيان ماشي كاع كيف سي اختي العزيزة لا ما راناش كاع كيف. La plupart, oui, mais pas toutes. On n'est pas toutes pareilles. Hein. Ah non, احنا خافوا ربي اختي. Non. خافوا ربي ونحشموا ما جامي نديروا هاد الضربة هذه. الضربة تاع وحدة تجي عندي لداري انا نقعد نفيلمي فيها نفضح فيها انايا وربي ما كاش على ربي ما كاش لا. Trahison de la confiance. Exactement. Voilà. Je souhaite, tu sais, Marina, qu'il y aura plus de l'internet au monde. Inch'Allah, ya اختي لينت. Inch'Allah, ya ربي يقلعوا كاع. بصح كون يقلعوا ما ينجموش يخدموا. هاو الدراهم يدخلوا بيه دراهم بزاف. يا حي. كلاش. فوالا كيغا. لي كلاش بوغ لي فيو. الله يعطيك الصحة. ياك انا قالوا بلي حلت لاشين يوتيوب راهي توشي الملايين. هاي بلعت لاشين يوتيوب نتاعي كاع مانيش نخدم في لاشين يوتيوب خليت لهم دوك الملايين هادوك تاع لاشين يوتيوب يدوهم هما. Caroline, elle avait une chaîne Suidiana qu'elle est partie chez elle. Ma chérie, dès qu'elle la fréquente que des gens bien. Oui, Caroline, جبدت روحها كاع من الناس. كارولين تخدم روحها تعرفت مع الناس بيان. سي با لي كلوشارد هذو كي جاو البارح بقاو خلعوا في لقاو دراهم باطل في اليوتيوب دوك يجي نهارهم هذوك ما عندهم حتى سوجي دوك بتيت ا بوتي لي لوا يفون شونجي تكيت با انا اللي نريبك وقولي سمير قالها. خويا العزيز انا ما ندخلش روحي في هاد الامور انا. خويا العزيز انا نهضر على اختنا فاطمه خويا نهضر على هذيك الخمجه تاع نسيمه. Quand on vit à l'étranger, il faut éviter les Algériens. Ah oui, à 100%, c'est sûr. Bonsoir, si j'ai la liberté d'expression, Fifi, quand elle a été attaquée, elle n'avait aucun soutien. Si ce n'est pas que le sien, c'est une parenthèse, merci. سميشة نقول لك حاجه. في انا ما دخلتش روحها فيها باسكو هي تاني ما توشيش انا توشاتني بلا ما درت لها والو. داكوغ سميشة فوالا عايرتني كلاشاتني دارت فيا ما دارت فيا لي ستوري دارت فيا بزاف حوايج ما درت لها والو. قسما بالله العظيم ما درت لها ما مسيت لها شعره. الوغ با دو سوتيان ما باغ. Caroline, elle est très bien toute seule. Ben oui, tout le monde est très bien tout seul.